أصدقائي قبل ما نبلش المقطع بدي اقول لكم ما تنسوا تحطوا like، تشتركوا بالقناة وتتابعوني على حسابي على الانستغرام. وهلا بقول لكم مشاهدة ممتعة. بعده هيك بعده هيك بعده هيك بعده هيك بعده هيك. وهي احلى كاسة نسكافيه لأحلى بابا بالعالم كلياتهم، وبشمال افريقيا وبدرب التبانة كمان. ومن قيمة هالحنية اللي طبت عليك فجأة ابوي، ولازم ندلعه شوي. وين المشكلة يعني؟ والدلع هاد مش قد راح يكلفني؟ إيه لا عيب على فكرة، تظن بابنك ظن السوء هاد. بصراحة بدي تليفون جديد. متأكد من حكيك؟ أنا كنت عرفان إنه، لحظة بس خليني أفهمك، ليقوم أنا ماني مخلف غيرها، لك هو تليفون بسيط. حيوان! لو جيتني صريح من البداية وقلت لي كنت جبت لك إياه مباشرة، ما هو أحسن من هاللفة اللي لفيتها كلياتها؟ يعني إذا جيتك من الأول وقلت لك بدي رح تجيب لي؟ جرب، بجوز، جرب حظك. أي ماشي. بابا حبيبي أنا بدي تليفون جديد. لا شو؟ مو أنت قلت لي تعال صريح؟ بشوف هلا أنت اللي صرت تلف وتدور. شغل الأبهات يا غبي. بعدين أنا خلاص علمت عليك وعرفت أنك واطي مثل أمك. لا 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 عبادة أنت سمعتي غلط، سمعتي غلط. بابا لازمني كثير مشان يساعدني بالمذاكرة. أنا مو جبت لك تليفون جديد السنة الماضية وقلت لي راح يساعدك بالمذاكرة؟ إيه لا ما هو المنهاج تغير يعني. لا أنا اللي بدي أقوم أغير خريطة وجهك إذا ما مشيت من قدامي. إيه لا أنا ماني رايح من هون حتى تجيبي تليفون جديد. ها؟ Run. أنا ما عرفت أربي، ما عرفت. افتح يا حيوان. لا ما راح أفتح، ما راح أفتح. عم تضحك علي، عم تضحك علي، بدك يعني أجيب لك تليفون جديد؟ ليش؟ طلعت لي وردة ولا بارح على بنك أنا؟ كل اللي قلت لك إياه بدي تليفون جديد مثلي مثل رفقاتي. بس أنت بخيل. بخيل؟ بخيل؟ أنا بخيل؟ طيب إيش رأيك رح آخذ التليفون اللي معك وأبيعه لسه عليه حشرة؟ شو؟ إيش بده ياخذ؟ مشان يصير بخل على بخل أكثر، إيش رأيك؟ لا خلاص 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 أنا رضيان، أنا رضيان، رضيان والله لخليك تمشي بتليفون نوكيا أبو زراير، هذا أنا زراير تذكرته؟ لا أنا مو قلت لك رضيان، أنا خلاص من جواتي هيك رضيان رضيان. ما بتجوا غير بالعين الحمراء. وبقى بسرعة افتح الباب وطلع اعمل لي كاسة نسكافيه جديدة، لأنه اللي عملتها بردت. الو كيفك يا عمري؟ ولك انو انا اشتقت لك كوميات. لا اكيد اكيد بدنا نطلع ولو. ايه بس شوفي، بس شوفي مو مثل كل مرة، هالمرة ما تجيبي لي معك اخوك الصغير. لا يا عيني عليك، هذا هو المطلوب. ايه شو بك؟ ايش في؟ والله صار لازم اغير الباروكة. مع مين كنت عم تحكي؟ وانتي ايش دخلك؟ لا هلا هو بيني وبينك انا ما دخلني، معناها خلص لبرا. بس بجوز ابوك يمكن دخله. ايش قصدك يعني؟ انت عم تحكي مع بنات؟ والله والله لا لابوك خليه طرشك طربش، طول بالك. عم تمزحي، عم تمزحي، اكيد عم تمزحي. لا ما معقول اكيد عم تمزحي، معقول تعملي مع اخوك حبيبك هيك؟ بابا يا بابا اسمعي، بعمل لك كل شيء بدك اياه يا بابا. لك ايش بدك بعمل لك، عم بقول لك بابا بابا بابا. يلا يلا. نعم نعم، ايش في؟ انا كنت مشتهية على كاسة نسكافيه، اعمل لك معي؟ هلا صرحتي لي جبتيني على وشي كرمال هيك، يعني عمل الخير بده مشاورة؟ طبعا عملي لي بشرب. كل شيء بدك اياه، كل شيء بدك اياه رح يصير. ممتاز، يعني اللي بدي اياه كله كله لا من شاف ولا من دري. ممتاز لك، قوم مع التخت، جيب لي علبة شوكولا ومعلقة مشان اكله. يلا. حاضر حاضر. الحياة حلوة بس نفهمها. الله ما احلى الحياة، الحياة حلوة. متر، وين الشوكولا؟ تفضلي، هي البطيخ، هيدا هون عندي ومفتوحة ومتاكل منها كمان، العين تطرقك. بعدين جنبها ليش ما في نسكافيه؟ انا ما بعرف اكل شوكولا اذا ما كان في جنبها نسكافيه. بسرعة اعملي كاس نسكافيه وتعال ركض. صبرني يا رب صبرني، لسه ما شفت شيء، ولو القادم اعظم. تفضلي نسكافيه. وليش ما صبيت لي اياها بفنجان نسكافيه وتحته تبسيه؟ ولك ان شاء الله بتختنقي باسرع وقت. نعم؟ قلت شي انت؟ كنت عم بقول ان شاء الله بتبرد النسكافيه باسرع وقت عشان ما تحرقي تمك. اذا هيك okay، هي جبت لك كل شيء، انا رايح، تمام؟ وقف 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 عندك. انت امبارح انا هيك هلا خلصت؟ وقف، بدك تاخذ طقمين جديد، تحطه بكيس ورق وتروح لعند الكوا توديه، بتخليه يكوي على حرارة معتدلة، وانت بتحاسبه وبترجع فيه لهون، وبتضل واقف فوق راسه. نعم، لوقت ما يخلص وبتجيبه معك، وما تمشي فيه هيك بالشارع، إذا بتاخذ مفاتيح سيارة أبوي بتجيبه بالسيارة عشان ما يتغبر بكون أفضل. ماشي، أنا تعملي هالمعاملة معي يا خدوج؟ طولي بالك، بسيطة بسيطة. ولسه بدي أروح لآخر الحارة وأرجع لها فيهم. ماشي. عبالة وينك؟ بابا؟ انت عم تحكي مع بنات ولك؟ بصراحة ايه عم بحكي. المهم عم تحكي مع بنت حلوة ولا ذوقك مثل ابوك؟ انت بتعرف انه انا عم بحكي مع بنات؟ ايه بعرف. ومالك متضايق ولا مزعوج انه انا عم بحكي مع بنات؟ لا، وليش لا اتضايق؟ متأكد من حكيك؟ المهم تكون حلوة. لا هي حلوة، بس ثانية وحدة بس بابا. خدوج شاهدي على روحك. أولي دخيلكم، وين بدك تروحي؟ ما شاء الله على أولادي، مربيين أحسن ترباية. وانتو إذا رايقين اعملوا subscribe وفعلوا الجرس للقناة. معبوشة وينك يا عمري؟